أهميته لغزة أو أهميته للعالم إنه هو حجر صديق للبيئة. الرماد في العالم بينتج من حرق الفحم عشان ينتجوا كهرباء. الآن الفكرة إنه هذا الرماد لا يستخدم منه سوى فقط من 40 ل 50%، والباقي يكب في مكبات النفايات. فكانت فكرتنا نحن كيف نستخدم هذه المادة المضرة في البيئة في تطبيقات إنشائية جديدة. عندنا مشاكل كتير كبيرة في تسجيل المنتج، لأنه نظرا لأنه شيء جديد حتى في العالم. حاليا بنحاول نحصل على براءة الاختراع منه من وزارة الاقتصاد، وكلنا أمل إنه احنا نقدر طبعا نوصل، إنه نقدر نوصله حتى لخارج غزة. هدول حجرين عينات انتجناهم علشان بدنا نبعثهم لشركة بالخارج، بدها تعمل عليهم العديد من الفحوصات عشان تتاكد من جوده المنتج. واحنا اخر مرة يعني اخر خطوة وصلنا لها انه احنا قدرنا نفوز بالجائزة اليابانية، اخذنا المركز الاول فيها، وبنتمنى انه احنا نقدر نسافر طبعا. جرين كيك في ميزات كثيرة، منها خفة الوزن ومنها قلة الثمن ومنها استخدام المواد الضارة بالبيئة وإعادة استخدامها. فالفائدة والإيجابيات اللي موجودة في هذا المنتج بتوقع أنها تكون سبب قوي يعني استغلاله بشكل كثير كبير في عمليات البناء في قطاع غزة على مدار السنوات القادمة. بالطبع لن يكون بديلا للحجر التقليدي في يوم وليلة، لأنه هذه تعتبر جزء من ثقافة المجتمع في الاستخدام والبناء، لكن متوقع أنه بعد سنوات سيكون يعني جزء أساسي من عمليات البناء في قطاع غزة. شايف كيف لونه؟ بغبرش كمان مع العادم، بين كأنه إزاز. في شيء حاطه مع لا لا، نسبة سيليكات عالية، بدنا إياها ك filler إحنا مش كمادة تتفاعل بس. فلا ممتاز، يعني مثلا في حجار بتلصق من جهة وبتلصق من جهة ثانية، شو خلاه يلتصق مع هذا ما يلتصقش مع هذا؟